3 فنانات اتجوزوا قاصر، واحدة منهم عملتها وهي 14 سنة. هيفاء وهبي اتجوزت هيفاء وهبي لأول مرة وهي ما كملتش 18 سنة، والمرة دي كانت من ابن عمها نصر فياض وأبو بنتها الوحيدة، واللي حرمها منها وأجبرها تتنازل عنها مقابل إنها تحصل على حريتها. في أول جوازها منه عاشوا حياة وردية لدرجة إنها سافرت معاه لأفريقيا، بس للأسف ما اتكتبش للقصة دي إنها تكمل، بالعكس دي سابت نقطة سوداء في حياة هيفاء وهبي. أصالة صاحبة الصوت المحبب لجمهورها في كل أنحاء الوطن العربي، اتجوزت في سن صغير قوي من رجل الأعمال السوري أيمن الذهبي. أصالة اتجوزته وهي عمرها 17 سنة وخلفت منه بنتها شام الذهبي. طبعا السن الصغير وقلة الخبرة في الحياة أدت إن العلاقة دي تنتهي بسرعة بالانفصال وما نكملش كتير. نيلي كريم، نيلي الباليرينا، ورا ملامحها الهادية والنعمة دي كلها شخصية عنيدة لأقصى الحدود، لدرجة إنها أصرت إنها تتجوز وهي عمرها 16 سنة، بس عملت كده من وراء أهلها لأن مامتها الروسية كانت رافضة جوازها في السن الصغير ده. لكن نيلي بعدها حطت مامتها قدام الأمر الواقع واتجوزت وخلفت في جوازتها دي يوسف وكريم، لكنها قررت إنها تنفصل عنه بعد مدة لأنها ما قدرتش تكمل باقي حياتها معاه بالشكل اللي كانت رسماه في خيالها. قاسم الساهر، قولي أحبك. طب مش كنت تقول يا فنان إنك هتسلم نمر أول ما تقولك كده؟ قاسم نقدر نقول إنه من الفنانين القلائل اللي أخدوا ريسك الجواز في سن صغير وما همهوش المعجبات. فعلا حب وأوفى لما قرر يتجوز وهو عمره يا دوب 19 سنة. جوازته دي ما عدتش كده والسلام، لأنه خلف خلالها عياله الاتنين قبل ما ينفصل عن مراته، لأنه أدرك بعد كده إنه تسرع في خطوة الجواز وإنه مهما كان بيحب مراته لكنه مش هيقدر يفضلها على شغله، وده حسب تقرير اتنشر في موقع هي. نوال الزغبي، جربت نوال تجربة الجواز في سن صغير، وده تقريبا كده بعد ما حبيبها رد عليها وقال لها بحبك، ما هي مش هتغني كده والسلام يعني. المهم نوال اتجوزت بمرحلة المراهقة من مدير أعمالها إيلي ديب وخلفت منه بنتها تيا وتوأمها جو جوري، ولكن بعد الارتباط اللي اتحدى السن الصغير الخلافات وقفت ضده وانتهت بالانفصال تحديدا سنة 2008، ومن بعدها نوال ما اتجوزتش تاني وركزت في مسيرتها الفنية. مي حريري، مي ما اتجوزتش بس مرة واحدة في سن صغير، لا دي اتجوزت مرتين، اللهم لا حسد يعني. المرة الأولى وهي عمرها 14 سنة ودي كانت من ضابط سوري وبعدها انفصلت عنه، إنما بقى المرة التانية كانت وهي عمرها 19 سنة ودي كانت من موسيقار الراحل ملحم بركات، وبرضه انتهت علاقتهم بالانفصال بعد ما خلفت ابنها ملحم جونيور. غادة عبد الرازق، غادة المرأة القوية أو الحديدية في كل أعمالها زي ما جمهورها بيلقبها، اتجوزت في سن صغير، ده دوب عمرها ما كانش كمل أكتر من 16 سنة وده حصل في بداية الثمانينات. فضلت غادة مكملة في جوازتها عشان خاطر بنتها روتانا لمدة 7 سنين، لكنها ما قدرتش تتعايش أكتر من كده، عشان كده قررت إنها تطلب حريتها وفعلا اتطلقت وبدأت تشق طريقها في مجال الفن. نادين الراسي، الممثلة اللبنانية نادين اتجوزت وهي عمرها 17 سنة، حلاوة البدايات شدتها نقدر نقول، عشان كده خلفت ابنها مارك، ولكن بعد مدة قررت إنها تنفصل وتحصل على حريتها وأنهت جوازها. وانتوا بقى شايفين مين ظلمت نفسها لما اتجوزت بدري؟ كنت أنا معاكم أروى سامح من فانز كلاب، ما تنسوش تعملوا لايك وشير وفولو سبسكرايب وتكتبوا لي رأيكم في كومنتس تحت.